هانتوما البنات، ها هو السلو وجد كيف كتشوفوا، ولكن يا البنات راه خاص راجل وهو اللي يدلك هاد السلو. خاص كيبغي يدليك البنات، هذا كيبغي يدليك مزيان، ديرو في بانيو كبير وتبقاو تمعكو تدلكو حتى كيبان لكم تعجن في يديكم والله. المهم انا حيت مع عطيت راجلي هو اللي يدلك ليا هاد السلو، درتو بانيو كبير و بقى كيدلك فيه، يدلك ليا في السلو. المهم راه ما شاء الله راه جا زوين البنات وجا مقوم. و هنايا البنات انا درت هنايا كاوكاو كيف كتشوفوا، درتو في الزيت بارد، ها هويا. حيت ملي كديريه في الزيت بارد ما كيتحرقش ليكم، سمعتوني؟ ملي كديروا في الزيت بارد ما كيتحرقش ليكم، كديروا ديك في الزيت بارد كتحطوه فوق البوطه باش سميتها هاد الكاوكاو ما يتحرقش ليكم. هنا كاين نص كيلو ديال الكاوكاو البنات. هنا البنات درت اللوز كيف كتشوفوا، ها هويا حتى هو درتو في الزيت البارده. تنيت في الزيت ديال الكاوكاو تبرد، وعاد رميت اللوز وعاد شعلت عليه البوطه. بالنسبه للوز البنات انا شديته درته في الماء سخون طيب وصافي. من طاب فسختو وصافي. ملي فسختو درتو هنايا، نشفتو درتو هنايا في الزيت البارده. ملي كديري في الزيت البارده صافي كيتحمر على خاطرو. هانتوما البنات هنايا انا درت هنايا شي الزيت اللي قليت به انا اللوز وقليت به الكاوكاو، وهو اللي درت به انا هنايا الدقيق ديالي. ندير واحد نص كيلو تاع الدقيق كيف كتشوفوا. غيبقى باش ما يلصقش ليكم ما يتحركش ليكم، غتبقاو تحركوه مزيان بهذا الشكل هذا تعطي اللون ديالو بني. هانتومايا تبقاو تحركوه. هانتوما البنات غتبقاو تحركوا بحال هكايا باش ما يلصقش لكم في القاع ديال الكاسرونه كيف كتشوفوا. هانتوما غتحركوا تيولي اللون ديالو بني فاتح. انا في الاخر غادي نوريكم البنات. هانتوما البنات ها هي الزبده ديالي كيف كتشوفوا. هانتومايا بالنسبه للزبده البنات راني هذه زبده حيوانيه ورابعه، درت رابعه ديال الزبده. مهم البنات غنخليها دابا دير طيب عندنا باش في الاخر غنحيد واحد الكشكوشه من الفوق. بقاو معايا البنات. هانتوما البنات شوف الكشكوشه دابا اللي كنحيد انايا، ها هي شوها الكشكوشه كلها كنحيدها. هانتوما هاي السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بافضل حال. المهم البنات اليوم فيديو جديد ونهار جديد ومرحبا بكم شيوات وصفات ام سفيان. رمضان كريم وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم الصحه والسلامه يا ربي، والله يشافي المرضى ديالنا والله يرحم الاموات اللي ماتوا، ويا ربي تحل لنا هاد الوباء يا ربي باش نمشي نشوفوا عائلتنا
ونشوفوا نشوف الامهات ديالنا يا ربي الله يحميهم ويسترهم. المهم البنات ان شاء الله يا ربي اليوم بغيت ندير لكم سلو ونعطيكم المقادير. مرحبا بكم البنات، يلا على بركه الله البنات. بالنسبه للمقادير بسم الله، انا عندي هنا كيلو ديال الفورص. هاد الفورص البنات انايا ديتو الفران وحمرو ليا، ومني حمرو جبتو وغربلتو من صافي. هذا هنا عندي هنايا الجنجلان البنات، انا شديته وغسلته ونشفته وهذا ودخلته الفران. عندي هنايا هذا باقي صين الجنجلان، هنا صين وهنايا مطحون. بالنسبه هنا الجنجله انا خليت هنايا يعني ما بين الجنجلان مطحون ما بين الجنجلان الاخر كيلو. وهنايا عندي هنايا اللوز نص كيلو حتى هو شديته البنات سلقته حيت ليه القشره ديالو، وهذا نشفته وقليته بالزيت. وكاوكاو حتى هو نفس الشيء، حتى هو قليته بالزيت غسلته ونشفته ودقليته بالزيت. عندي هنايا المسكه الحره طحنتها مع عاشقه ديال السنيده. عندي هنايا جوج معالق ديال القرفه. عندي هنايا النافع وعندي حبه حلاوه جوج معالق. عندي هنا سكر كلاصي نص كيلو ديال السكر كلاصي. عندي هنايا الزبده البنات، شوف الزبده الطريقه اللي درت ليها باش كتولي بحال هكا، خاصها تولي بحال هكا البنات وتحيدوا لها الكشكوشه ديالها. عندي هنايا الزيت اللي قليت فيه انايا قليت فيه الكاوكاو واللوز، هو اللي درت فيه نص كيلو ديال الطحين. ها هو كيف كتشوفوا، وكتبقى تحركيه مزيان حتى كيتحمر عندكم هنايا. يلا على بركه الله. دابا البنات غادي نجمعوا هذا الخليط هذا ونوريكم النهائي ديالو. مرحبا بكم. دابا ها هو الدقيق البنات، غادي ندير النواشف هي الاولى. هانتومايا غادي ندير هنايا اللوز، الجنجلان عندي الجنجلان ها همايا كيف كتشوفوا. غادي ندير هنايا اللوز ها هو، هانتوما كيف كتشوفوا. غادي ندير هنايا كاوكاو، غنبدا بالنواشف هي الاولى. صافي غادي ندير حتى هذا السمسم او الجنجلان هانتوما معايا كيف كتشوفوا. غادي ندير هنايا جوج معالق ديال النافع ها معايا، وجوج معالق ديال حبه حلاوه ها هي. غادي ندير هنايا المسكه الحره ها هي. ندير هذا بحال هكايا. خاص يكون عندكم الخاطر البنات باش هانتوما كيف كتشوفوا. غادي ندير السكر كلاصي
كتشوفوا ها هو حتى هو غادي نحركو هنايا. هانتومايا بالله. ودابا غادي نديرو القرفه. ها هي حتى هي كيف كتشوفوا، ها هنايا درت هنايا البنات 2 معالق ديال القرفه. ها دابا كلشي هنايا انا خلطتو غير النواشف كتبقى باش ما يبقاش مكور عندكم. ودابا غادي ندير هاد الدقيق انا اللي قليته في الزيت. ها هو كيف كتشوفوا، هانتومايا ما يسمحوا لي انا كنخدم بيديا البنات، ضروري نخدم بيديا. هادشي ما كيبغيش العواشق، ما كيبغيش. غادي ندير هانتوما الزيت كيف ولات اللون ديالها ولا ماغو. الزيت الزبده سمحوا لي، هانتوما الزبده كيف ولات ماغو. هذا هو السر ديالها باش كيجي سلو بنينه البنات. هنا البنات عندي كاس ديال العسل، ما ذكرتوش لكم قبيله، كاس ديال العسل ما ذكرتوش لكم قبيله البنات. ها هويا شوفوا نتوما على حسب الحلاوه، غير ما تكثروش في العسل باش ما يجيش لكم السلو ناشف. غديروا كاس ديال العنبه ديال العسل. صافي دابا غادي نجمع انا هاد الخليط ديالي كتشوفوا. انا درته هنا بانيو باش نتحكم فيه. كتبقاو تدلكوا فيها البنات حتى كيتخلط عندكم هاد الخليط كله كيتخلط. هانتومايا كتبقاو مستمرين بهذا الشكل هذا. هانتوما البنات ها هو السلو وجد كيف كتشوفوا، ولكن يا البنات راه خاص راجل وهو اللي يدلك هاد السلو. خاص كيبغي يدليك البنات، هذا كيبغي يدليك مزيان. ديرو في بانيو كبير وتبقاو تمعكو دلكو حتى كيبان لكم تعجن في يديكم والله. المهم انا حيت مع عطيت راجلي هو اللي دلك ليا هاد السلو، درتو بانيو كبير بقى كيدلك فيه، يدلك ليا في السلو. المهم راه ما شاء الله راه جا زوين البنات وجا مقوم. ومهم البنات كيف كتشوفوا الشكل النهائي ديالو
بالنسبه انا البنات راني زدت الجنجلان، حيت كان باقي عندي واحد الرابعه ديال الجنجلان زدتها في الاخر. هانتوما كيف كتشوفوا درت هذاك اللوز حتى هويا اللي كان باقي صاين حتى هو درتو. ايوا هاد اللوز ها هو هذا راني انا زوقت به. الا عجبكم سلو، ما تنساوش ديروا واحد جيم وتبارطاجيو هذا الفيديو وتابوناو عندي. ومرحبا بكم شيوات وصفات ام سفيان.